شاي يا ولد. ظافر؟ شو يا ولد؟ ليش شو اسمه بلا زغرة؟ له اسم وانت بتعرفه، عاصم. ليش هيك عم تحكي مع عمك ابو حازم لك ظافر؟ وانت مين نكشك؟ صار لك يومين عم تتمزور، مين دعس على دنبك؟ لا عيب لك ظافر، الزلمة ما سوى لك شيء، عم يطلع فيك هيك عادي يعني. ايوه، وانت مين طلب رايك بالله؟ لك شبك لك ظافر؟ ليش جاي ترمي بلاك على العالم؟ شبك شو في؟ مع انه اللي مثلك لازم يحط راسه بالتراب، مو يجي يتبلى الناس. فشرت بنص عينك ولا؟ لك خلصنا بقى، شو هالليلة هيك شيء؟ ايه مو شايفه ابو حازم، مو شايفه؟ لك عمي شايفه وشايفك انت كمان، لما فلت على القهوة عم تتصور كل العالم وفايت مثل التور الهايج. انا تور؟ وهايج؟ لا حول ولا قوة الا بالله على القصة. المعنى ابو حازم؟ المعنى فينا عرض كتافك، تفضل لبرات القهوة. شو سمعت ظافر؟ إذا زلمة يطلع لبرا. ظافر، شو عم تعمل؟ بس ما انت قل له عمي ابو عصام، قل له. ما تعيط. خلص يا عم، شو عليكم؟ تعال عاصم. وين عمي؟ وين عندك ابو ظافر؟ امرك. قل له انا بالمضافة، روح. تعال. راح بمعيتك عمي ابو عصام. وانت جوا انت وياه، يلا. يلا تحركوا لجوا، توكلوا على الله بقى. يلا يا ابي، يلا. تحركوا، يلا يلا جوا، يلا يا ابي. يلا لشوف. تحركوا يا شباب.